وسهلا الحبايب ديالي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد القصة بوحدها، قصة حقيقية واللي وقعت لهم جوج دراري. ما نحرق لكمش المراحل، ولا عجبتكم القصة شاركوها مع اصحابكم وفعلوا الجرس باش توصلوا بكاع الجديد. نبداو على بركة الله. قال لك حنا شدينا الاجازات وجلسنا، راكم عارفين البطالة وما دير، كنا جالسين لا خدمة لا ردمه، عاصرين في راس الدرب، حاضين اللي غادي واللي جاي. ملي كتكون عندنا القضية مزوهره وكنبريكوليو شي bricole، كنمشيو كنعصرو في القهوة ديالنا، كنجلس نعصرو على ديك 5 دراهم، كنجلسو كناخدو قهوة في الصباح ونقولوا لا عافاك، وكنضربو فيها النص ونخليو النص، ونقولوا لا عافاك خليها لنا حتى العشية ونجيو ونسخنوها لنا. راكم عارفين البطالة وما دير، خدينا الاجازات ما خلينا دفعنا سيفيات، ما خلينا قلبنا على خدمة، والو ما كاينه لا خدمة لا ردمه. صافي رجعنا للامر الواقع، ملي كيجي شي bricole راه حنا كنبريكوليو، وملي ما كيجيش راه حنا جالسين عاصرين. بقينا على هاد الحال هكاك، حنا جالسين في راس الدرب نتسخروا لمالين الدار، نتسخروا للجيران اللي دور معاك، اللي جا شي bricole طلع له شي بوطه، طلع له شي ماريوش شراه جديد، شي ناموسيه، راكم عارفين ما كاين ما يدار. وتا حنا كنباتو الليل سهرانين، والصباح كنصبحو ناعسين، كنوضو حتى الجوج، والجوج راه حنا نبقاو سهرانين حتى الجوج د الليل. واحد النهار وانا نقول لصاحبي شوف اصاحبي، وهادي عجباتك هاد العيشة وهاد الروتين اللي عايشين، وعجباتك هاد الحياة، يلا نمشيو اصاحبي نبدلو بعدا شوية، نمشيو بعدا نمشيو نجريو في الغابة، منها النيت نبدل نديرو شوية ديال ال sport، ومنها نيت نبدلو هاد الروتين اللي عايشين، كنصبحو ناعسين ونباتو قصاريه، ديما حياة ما تلعبو، ونقلبو عاوتاني على راسنا على خدمة، لعل وعسى نلقاو شي خدمة ولا يقبل علينا شي واحد. صافي هي هادي. قال لي صاحبي ماشي مشكل، قلت له غدا الصباح ندوز عليك مع 7 ديال الصباح، نلقاك لابس كيطمتك ولابس السبرديله، وانا ندوز عليك ونمشيو، ونيت نفطرو تما، نديو معنا شي طريف د الخبز فيه فرميجه ولا حريشه، المهم نديو نفطرو تما في الغابة، مع الدنيا كتكون خاوية، يعني غنرتاحو ونتريضو مزيان. قال لي صافي الله يسر. لا غدا لي نتدز موراه مع 7 ديال الصباح، مشيت دزت موراه، مشينا تريدنا نايضين في الصباح هكا، بقينا جريه ما تجري في ديك الغابة، جري جري جري، درنا ال traction، لعبنا شوية ديال العضلات، المهم لعبنا مزيان. صافي وصلت واحد الوقيته صافي عينا وقلنا نجلسو نتريحو في واحد البلاصة، بانت ليا واحد البلاصة هكا فيها الربيع وواحد الربولات حداها، وواحد الشنطة قديمة من عهد العصر الحجري. صافي مشينا جلسنا حدا ديك الشنطة وتشكينا عليها هكاك انا وياه، وجلسنا جبدنا داكشي اللي قسم الله وجلسنا كنفطرو. ايوا بقينا جالسين كنتعاودو الازليات، نتعاودو على السطا ديالي وهو يعاود على السطا ديالو، المهم مدوزين داك النهار. قلنا ما نرجعو بحالاتنا حتى العشية، عاد نرجعو منيت نغبرو كمارتنا من داك الحومه، ديما كيشوفونا وديما عاصرين تما. صافي داكشي بقينا جالسين واحد شوية. ايوا حنا وانا ندور وانا نقولو نشوفو بعدا شنو كاين في هاد الشنطة، لا يكونوا شي كتوبة ينفعونا نديوهم نبيعوهم، فهذا نترزقو بهم الله. بعدا الحل اللي غادي نحلو هنا فين غدور بيا الارض، وغنقول واش انا كنحلم ولا هادشي بصح اللي كنشوفو. هنا فين غتكون الصدمة الكبرى، ما تخيلوش شنو لقينا. عمرني داكشي كنت كنشوفو غير في الافلام، وما كنتش كنتخيلو حتى مع راسي، ما كنتش كنتوقعو. حلينا كنلقاو الشنطة عامرة فلوس. اويلي، قلت له صاحبي شتي داكشي اللي شت؟ قال لي شت داكشي اللي شت. رجعنا شديناها بالخلعه اللي فينا، بقيت كنترعد بوحدي، حيت ما عمري شت داك الفلوس هكاك، وما عمرني كنت كنتخيل راسي غنشوف هذاك الشيء. قلت له ياك شتي حتى انت اللي شتي، كان كنحلمش. قال لي لا صاحبي واش وايلي على كتحلم، هادشي كنشوفو انا وياك. قال لي هز الشنطة وتبت راسك ورزل راسك وزيد نجري ونمشيو نشدو طاكسي، مشي وربي غنانا. حنا غنهزو الشنطة، حنا نسمعو القرطاس. عمرني في حياتي ما كنت كنتخيل داكشي اللي كيوقع في الافلام كاين في الصح عندنا في حياتنا الواقعة بصح. حتى كنلقى الناس رجال قدهم قداش، طولتهم قد طولتهم قد عرضهم، بحال الغوال تابعينا، حط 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 حط، وكنغوتو حنا. هزيت انا داك، هزيت بعدا الحمد لله انني هزيت واحد جوج باكيات حشيتهم في جيبي. مني شفت داك الحالة هزيت واحد جوج باكيات وصاحبي هز هو جوج باكيات حطهم في ولحنا، حيت كنا عارفينهم بان راه شي مافيا ولا شي مصيبة. هذوك اللي تابعيننا عارفين تابعين داك الشانطه، يعني كانوا كيتسناو غير الوقيته فوقاش يقبطوها، عندهم شي صفقة ولا ما نعرفت، حنا ما عارفينش. يعني حنا جاتنا في الطريق لحنا ليهم داك الشانطه باش يبعدوا منا، وهزين بقينا كنجريو. يعني صابينا هزينا واحد جوج باكيات وصاحبي هز جوج باكيات. يعني ملي مشينا حسبناهم شدينا طاكسي ومشينا، ملي حسبناهم لقينا 2 مليون، وهو هز كل باكية فيها مليون، وهو مليون وانا هو جوج وانا جوج. وبقينا جالسين قلنا والحمد لله بعدا مني ما وكان رحنا في القبور دابا، وكان هزينا الشنطة كلها وكان رحنا دابا في عداد الموتى. صافي قلنا ربي جاب لنا هذا الرزيق بعدا نديرو به شي مشاريع نتعاونوا به ونبداو داكشي، وربي غيسهل علينا. ما جابش الله ما جابش الله واخا قرينا، ما جابش الله في الخدمة، بعدا ربي جاب لنا هذا الرزيق غادي نشوفو نديرو به شي مشاريع على قدنا. داكشي اللي كان مشينا به كريريصه، درنا كريريصه، صوبنا درنا ديك ديال داكشي ديال الاكلات السريعة راكم عارفين، والتباقي الاخر تهلينا في الوالدين وهادي، والحمد لله. واخا هكاك ربي زعما يسر لينا وفات لينا الخبزة، وربي رزقنا من ديك المشاريع. بدينا كنشريو شوية بشوية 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 حتى درنا المحل ديالنا ودرنا السناك ديالنا، ولينا زعما الحمد لله ولينا معروفين، كلشي كيشهد لينا بالنقاوه ديالنا والماكله اللي عندنا لذيذة. وهاد القصة اللي ما عمرنا قلنا حتى شي واحد، بقات غير بيني وبين صاحبي. فيما كنتلاقاو انا وياه يعني كنقول له كنا غنمشيو للقبور، كنا غنموتو، يعني كانت المافيا تابعنا ديال بصح، وما عمرنا قلناها حتى شي واحد. وهذه قصة حقيقية وقعت لي انا وصاحبي، باش تعرفوا بان راه داك الشيء اللي كنشوف في الافلام راه كيوقع بصح في الواقع. وهنا تسالات القصة ديالنا. الا عجبتكم بارطاجيوها مع صحابكم وشاركونا في les commentaires، وبسلام عليكم.